سلام. Ça va؟ الله الحمد لله. قداش عمرك؟ 23. تخدم؟ هكاك وبر. بكل صراحة. ايه فماش واحد يخدم تو، تخدمي انت ماكش تخدم. نبيع في الريح. ايه باقي الدوري سلام سوا حوال البلاد كذا. الناس كلها كاك. ايه انت تخدم ولا ايه؟ نخدم. إيه؟ نخدم. اش تخدم؟ ولا هكاك شلواش. اش معناه؟ انا ندور نشري هذه نبيع هذه هكاك. ايه؟ ها. بالرسمي راهو مانيش نفدلك. ولا بالرسمي نحكي معاك نحلف. ولا بالرسمي. ولا بالرسمي. معناها تبيع وتشري حاجات تدبر في راسك. دبر في راسي ياك صح، بلاد كاملة اللي تشوف فيها مضمون الكل يدبروا في روس. عليه؟ فهم شيء، شنو عليه؟ معناها بالرسمي فماش خدمة، فماش حتى شاب قاعد يخدم. هذه فميها الشباب هذا يخدم. انا عيطت لك نسال فيك، انا عيطت لك نسال فيك. فماش. خلينا نشوف، خليني انا نصلحها المعلومات. فماش ناس تخدم، ناس شعب كامل بطال، شعب كامل يسوفري، ناس يعلم بها كان ربي. ولا بالحق قسما بالله بريابتي اللحوم الشعبية اختي، اقسم بالله تشوفي الفقر. فما ناس 2000 فانا عام احنا تو 22 2022 قسما بالله ناس ماهيش لاقيه باش تاكل اختي. شوف ما تعرفش اللي نحن في عام. شو ما عرفش فانا عام. هذه انا حافظ كان 14 8 98 ولدت لي امي هكا هو. حد يقود زاد في اللشره، حد الشهر الثامن. بعد ما عرف حتى شهر. علاش قرار دايما عندك انت ولا هكاك؟ مش قرارك هاو، بقيت 8 شهور في كرشوم يا بعد الشهر الثامن هكا وما شديتش الحساب. صار انت ما هبطتش الشهر 9؟ هذه امي ولدتني 8 الشهر الثامن 14 8 ما سكرتش معناها الاشهر الاخرين فهمتي، شاد الحساب في اليومية 8. ولدي انت قعدت 9 شهور في كرشومك ولا ايه؟ يا والله كاك اطلب امي سالة. لا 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 جاوبني انت. ولا ما نعرف عاش كرشوم. امك قالت لك ولدتك؟ امي انا ولدتني في اوت. ايه معناها قعدت 8 شهور. ايه يحسب 8 شهور. هو انت راجل ماخذ décision، قعدت 8 شهور في كرشوم وتحكي له حتى موضوع. 8 شهور ثموني ولا شو تسميوها هبط. كاو امي سي. هذه لا فما عرس، لا فما خدم، لا فما فلوس، لا فما شيء، فما شيء. كي تاكل لحمه. لحمه ليه؟ اللحم ما ناكليش بطبيعتي انا اموري واضحة، لهنا محترم روحي، اللحم ما ندورش به. لحمه علوش. شاو لحمه علوش؟ تاكل لحمه علوش. ليه ما ناكليش اللحم بطبيعتي فهمتي؟ باقي تاكل الدجاج. انت باش نعاش انا تو من الدجاج، شو هذه؟ fruits de mer، رايك تاكل fruits de mer؟ ايه نعرف ال fruits de mer. في بالي تعرف. ايه شاو ناكله، انت كليتيه؟ ايه. صار في كرشك. normal. انا كان ناكل انا هذيك ما ندخلش التواليت، نبقى ندور بيه شهرين كاملين في كرشي فهمتني؟ شي عم mise à jour، يا عم mise à jour في كرشي باش جوي باهي. ولا اقسم بالله والله كثر الهم يضحك والله. ديما انا الحمد لله يا ربي. الحمد لله يا ربي الضحكة موجودة. والهم موجود. جونا باهي. ولا غادي يحلوا لهم اليوم الجمعة الجوامع مسكره. مع محلولة. ولا مسكر اقسم بالله نهار مسكرين على الكورونا. عليه البيران ما فيهاش كورونا، القاومه اخزي القاومه ما فيهاش كورونا. هذه ما فماش كورونا كان في الجامعة، كورونا مسلمة الكورونا هذه اللي جت فهمتني تصلي وتتوضا. بدي حل الجامعة خلي عباد تطلب ربي. حل الجامعة خلي يرحمنا ربي. خويا تونس ما عندهاش فلوس، نحي 10 مليارات فرقهم على الشباب خويا، ولا سابنا خلينا نحرقهم 10 رجعنا. لا لا يرجع فيكم. عليه ولده شاب الحق قال لك هو ولادي، سي ولاده شبيه مال مش ولاده. شبيتي هو بابا قال لي ماكش ودي، خليه هو باش يقول لي ودي، شبيك؟ اييه شو تحب انت؟ وين نحب برجولية خويا، تحب عندي حل باهي يعني. اعطيني الحل نتاعك. اقسم بالله عندي حل باهي. اعطيني الحل نتاعك. مو الشباب يسرق، مو الشباب يبراكي، مو الشباب ما عرفتش ينطر وكله الحبوسات تعبت وبطاله وكل، خويا حل لهم المطار ساعة من زمان. كيف ما تعمل المغرب تهز في العز، حل لهم المطار ساعة خويا، ولا سايب العباد خل تحرق. وكا تاكي مازلت تلقى واحد لهنا خوش تحب خويا لهنا ذي عملوها تينا 6 من هنا ولا صاله نتاع روسيات غاديك تبقى بحذا السفارة ولا وين ويبدا ماشي جاي، امشي فيها انت والغنوشي وعبد الفتاح مورو ولا شنو اسمه وكا وسايبونا خلينا نخرج ولا اعطينا فلوس خويا. قداش فلوس؟ اعطينا خوتي، هو حتى كلمة 300,000 تاع الكورونا ما خدتهاش العباد. في الكورونا نتاع 25 2025 ياخذها. انت شو خذيت في الكورونا؟ خذيت ما خذيت شيء انا قسما بالله عمري 23 سنة بلاد ما عمرها ما عطتني حتى فرنك. انا عديت انا ما نعرفهاش شو هبطت مرة في ال train نلقى 25,000 اختي ما عمري ما هبطت لها. وانت راكب في بلاش؟ ولا اقسم بالله مرة اللي فاتت راسك راكب فك ال train هذاك الجديد اللي عملوه قال لي 4500 عليه نتاع شكون ال train هذا؟ قال لي نتاع الدولة، انا ولد الدولة. ايش بي انت تمشي وتجي في بلاش؟ ايش بيك؟